اني. ياهو. اني. هاي سوالف الجهال. آني. يطرقون الباب ويشلعوا. اكل اكل. هاي الموسيقى منين هاي؟ من بطنك هاي؟ ادخل بس حجابك. ودخت صايم وتعبان ما فرزن، يا هالمرة يا هالرجال. اهلا حجية. حجية شنو؟ اني عمري 25. 25 وصمته وخرده. ترى هي مو بالعمر، هي بالروح. ابيو هي ابيو، شنو لعبان الروح هذا؟ عودي هو معجب. جبت لكم القيمات تاكلوها بالفطور. تفضلي، عساك على فطور. وين عساك على فطور؟ هي جايبه صحن تنطي وتروح. بس شوف هذا رمضان الحقيقي. اي هاي المرة، هاي المرة، هاي باب كنتور. اي لا باب اول. شوف هاي ناس قبل ايام رمضان يتزاورون بيناتهم، يتبادلون الاكلات، صحن من عندنا صحن من عندكم. زحفون على بيتنا، نزحف على بيتكم. وين تزحف وين تزحف؟ فضحنا هذا، فضحنا فضحنا. شكرا على الحلويات، انا مو قوي بالحلويات. انا القوي. غير يقعد غير يقعد الرباح. خالد شنو تاكل انت؟ حتى شلون ما عندك؟ امص النص. مص اكل القماط وتجيبي له من 100. مو انا ادري بي ما عنده اسنان. هاي ايش مدري خالد تعافها قبل؟ ولهذا اللقيمات سويتها ترفه. ايا ترفع على هالسالفه. خالي الزحف من المفطرات. هاي اللقيمات سويتها بدي وقلت اول واحد ياكلها كامل. وانا شنو بس اتريع. عاشت ايدك، طعمهن يخبل. وين طعمهن يخبل؟ وين كلت بالواتساب بعد صحن بيدها. وحتى لو الصحن بيدها طعمهن بشفايفي. انا لازم اعقد لكم هذا خالي مو راحة. وسويت حلاوة نشا، قلت اخاف ما تعجب كامل. لا لا تعجبه، ما دام من عندك ياكلها حتى لو حلاوة مشك. وسويت زنود الست، قلت خاف ما يحبها. بالعكس احب زنود الست وراس الست وعيون الست. بعد فد مرة اخذ رقم الست. وسويت. قلت انت ليش ما تطبيني سوي نفطور وتفضيني؟ يا ريت انت روح لاهلها وهي تبقى هنا. خالد شنو بدل لاعب هو؟ انطيني شكرا. الله وياك الله وياك. ما مشتهين اكل اسوي لكم للفطور؟ لا لا شكرا، كافي علينا السحر سويته. يا سحر؟ لا قصدي السحور مال ذاك اليوم.